طيب بنفس الطريقة لو سمعنا ضربات الفالفات قصيرة أو صغيرة أو واطية فنسميها سوفت ولا نسويها لاو. قلنا انسداد والدم مليان في الفنتركل. يعني ايش عندنا؟ يعني الحين هذه الفالف اللي هنا مع شو اسمه الاتريال. طيب الاتريال والفالف اللي هنا وعندنا الفنتركل. طيب لو الفنتركل ضربت بشويش او ضربت يعني صار فيه سيستول والفالف قفلت، بس قفلت بحاجة بسيطة، نعرف انه ايش فيه؟ نعرف انه فيه دم متجمع هنا، ما خلى الفراغ يضاعف الصوت ولا خلى اصلا في حيز انه يعني يطلع فيه صوت قوي. يعني كأنك جالس عند الباب والباب هذا واحد يفتحه وانت قاعد تدف فيه، فايش بيطلع الصوت؟ اكيد بيطلع واطي. طيب زي ايش؟ زي الفالف ريجوليشن، يعني المايترال فالف وترايكاسبيد فالف قاعد يسربون او ضعيفين، حلو، وقاعد يسربون للايش؟ للفنتركل. طيب قاعد يسربون الفنتركل، فقاعد ايش؟ بدل ما هم يسكون بقوة على الفنتركل والدم اللي هنا خلاص ينضرب ويجي بعدين يفتحون وبعدين يجي دم بداله وينضرب، لا هم قاعدين ايش؟ قاعدين يسربون في المرحلة اللي يكون فيه كونتراكشن، فاكيد بيتجمع الدم هنا. تمام، فيكون مرة ثقيل ويكون مرة الصوت واطي. والبراديكارديا بنفس طريقة التاكيكارديا، هناك المرحلة التعبئة تقل، هنا مرحلة الكونتراكشن تقل لأن الدم متجمع، والدم متجمع والكونتراكشن قليل فيطلع لنا لو. طيب والفنتريكل فيلير، الفنتريكل فيلير بتقلل لنا الكارديك اوتبوت. تمام، فالفنتريكل ما هو قاعد يشتغل، فايش يصير فيه؟ يتوسع والدم ينزل فيه وما قاعد يسوي كونتراكشن، فبالتالي الدم يتجمع في الفنتريكل والمايترال ترايكاسبيد يحاولون يضغطون يدفون ويقفلون مع الصوت، بس من كثر ما في دم ما الصوت ما يطلع كثير، يطلع بسيط. وبرضو قالوا في الأوبيس اللي الناس المتان عندهم نفس الطريقة، إنه الشست الفات ضاغط، تمام، فما يخلي القلب يعني ينظم الكونتراكشن حقه بشكل كويس، فيقل في الكونتراكشن فيعطينا المشكلة.